لحد الان حكينا عن ال asynchronous machines. ال asynchronous machines اللي هم بيتحرك ال rotor بسرعة مختلفة عن السرعة اللي بلف فيها ال magnetic flux. فال asynchronous machine او ال asynchronous motor اللي هو ايش احنا سميناه؟ Asynchronous motor هو نفسه ايش؟ ال induction motor. ليش سمينا ال induction motor asynchronous machine؟ A معناها ايش هون؟ A مستعمل ايش هون؟ للنفي، انه مش synchronous، انه it's asynchronous، يعني مش احنا بنقول un او in او بالانجليزي. ال A هون بنقول A asynchronous، يعني ال A هون لنفي ال synchronous، انه مش synchronous. ال induction motor، ليش ال induction motor سميناه asynchronous؟ ليش سمينا ال induction motor asynchronous؟ ليش asynchronous؟ نكون asynchronous يعني غير متزامن. ايش اللي مش متزامن؟ ال rotor ما بلف، ما بالضرورة ال rotor يلف على نفس السرعة اللي بلف عليها ال magnetic flux، ماشي واضح؟ بال induction motor، بال induction machine سرعة ال rotor يعني rotor speed، mechanical speed او ال rotor speed مش بالضرورة انها تساوي ايش؟ ال magnetic flux speed. والفرق بينهم ايش عبرنا عنه؟ عن ايش؟ ايش هو؟ Slip، تمام. وممكن ال slip وحدته تكون RPM، او اذا قسمته على ال synchronous speed شو بصير؟ Directionless. هلا هذا كله بنتركه، نحكي عن شيء مختلف تماما اللي هو synchronous machine. شو بتتوقعوا بال synchronous machine؟ بده يكون العلاقة ما بين magnetic flux وال rotor speed نفسه، لازم يتحركوا على نفس السرعة. فلذلك بال synchronous machine ال stator تبع ال synchronous machine هو نفس ال stator تبع ال asynchronous machine. يعني اذا stator هون فوق synchronous machine نفس ال stator، يعني لو بنيت stator بقدر ال stator استعمله. شو اللي بيحدد انه هذا synchronous او asynchronous machine؟ اذا stator نفسه، مين اللي بده يحدد الفرق بينهم؟ ال rotor، تمام. ال rotor، ال rotor ايش كان في حاله ال induction machine او ال asynchronous machine؟ ايش ما ايش كان معمول؟ من ايش كان معمول ال rotor في حاله ال induction motor؟ نسيتوا كله؟ تمام، ferromagnetic material، squirrel cage. كان ال induction motor مصنوع من squirrel cage. خليك معي يا عبد الرحمن، ركز معي لانه ما فيش حد يدعمني هلا، هلا بتحطم اذا ما فيش حد يدعمني. خليك معي، ما تطلع على الموبايل عشان يقدر حد يجاوب. لما يلف عندي ال rotating magnetic flux كان يضرب هون في ferromagnetic material. اذا شو راح احط هون بال synchronous machine؟ حيكون عندي permanent magnet. اذا الاختلاف هو بس في ال rotor. ال synchronous machine فيش فيه squirrel cage؟ ماشي squirrel cage، بصير permanent magnet. يعني لو انا جبت synchronous machine وسحبت منها ال rotor وحطيته على جنب، stator ما بيختلف عن ما بتقدرش تعرف stator شو هو، stator هو نفس stator هون. Stator في حاله ال induction motor و stator في حاله synchronous machine هو نفسه. الاختلاف بس في ال rotor. في حاله ال synchronous machine بده يكون magnet، ال rotor بده يكون magnet او electromagnet، permanent magnet. او electromagnet. في حين ال rotor كان في حاله ال induction machine ايش كان؟ Ferromagnetic material او صحيح لا غلطنا، مش ferromagnetic، conducting material. Conductors، مش هيك؟ هذول ال bars اللي محطوطين في النص هما conductors محطوطين على حوالين ferromagnetic core. اذا هون عندي conductors لكن هون عندي permanent magnet او electromagnet. هذا الاختلاف الاساسي ما بين ال asynchronous machines وال synchronous machines. اذا بحاله ال synchronous machines عندي permanent magnet او electromagnet، هذا الاختلاف الاساسي. ما بين ال machines الاثنين. ال stator نفس ال stator في الحالتين. لو طلعنا مثلا على مبدا عمل ال synchronous generator، خليني افترض انه عندي هون electromagnet، هاي القطعة اللي بالنص هي القطعة اللي راح يلف عليها ال electromagnet. ايش يعني ال electromagnet؟ ايش بيختلف ال permanent magnet عن ال electromagnet؟ ال electromagnet ايش راح اعمل؟ انا راح الف سلك وامرر فيه تيار، فراح يتكون magnetic flux. فراح نيجي هون نحط بال synchronous machine، هذا عندي بنسميه salient pole، هذا ال pole راح اجيب سلك من هون والفه حوالين هاي ال ferromagnetic material، هاي ال ferromagnetic core راح تصير جزء من ال magnetic circuit. القطعة هاي لفيت حواليها السلك، إذا جيت الآن مررت current في هذا السلك شو راح يتكون عندي هون؟ flux، مضبوط، magnetic flux، magnetic flux density راح يتكون في هذا ال core اللي موجود هون. هلا هذا اذا مسكته بديت الفه بسرعة معينة شو راح يصير؟ هلا ال stator عندي قلنا stator هو نفس ال stator تبع ال induction motor، اذا كم سلك راح يطلع من ال stator؟ ثلاث اسلاك. لاحظوا هلا هون هذا ال stator كله في داخله اسلاك، راح ابدا الف هذا ال electromagnet، ال electromagnet هذا ايش راح يعمل؟ مش راح يقطع الاسلاك اللي موجودة في ال stator؟ راح يولد. فرضا خلينا نفترض انه هذا north وهذا south، هذا مولد. انا هون نفترض اني لفيت السلك زي هيك بهذا الشكل، خليت ال current يمر في الازرق، في الخط الازرق بهذا الشكل، شو تكون عندي هون؟ north pole و south pole. وبعدين هذا بديت الفه، كيف بدي الفه؟ بدي اربطه بمصدر ميكانيكي، مضبوط؟ في مصدر ميكانيكي بلف زي ايش مثلا؟ ايش المصدر الميكانيكي اللي بده يلف هذا ال rotor؟ Gas turbine. يعني prime mover ممكن يكون مثلا gas turbine، ممكن يكون مثلا مي waterfall او شيء. Gas turbine، اذا ال gas turbine هذا بده يلف هذا ال rotor. شو تكون عندي هلا الان؟ في عندي حركة وفي عندي magnetic flux. ايش بصير عندي القطع؟ شو بصير؟ ايش اسم ال فاراداي، مش هيك؟ Faraday's law. رح يتكون عندي، لا انا هون generator، انا جايب من برا force من برا او torque من برا، عماله بحرك هذا بلف، عماله بلفه بسرعة معينة، راح يلف على speed معينة، راح يصير في قطع للخطوط، مضبوط؟ شو راح يتكون في هدول؟ اول شيء voltage، راح يتكون عندي voltage حسب، مضبوط، Faraday's. وهون عندي هي Lenz's. راح يتكون عندي flux في هدول الاسلاك، من هون راح يتكون في voltage، وال voltage هذا ممكن استعمله. هلا في عندي نقطة مهمة من هون، قديش السرعة اللي لازم الف عليها هذا ال flux؟ على أي سرعة لازم ألفه؟ إيش اللي بحدد؟ حسب كم لفة ال coil. تمام. Magnetic flux. Magnetic flux. علي صوتك. يعني هذا مثلا قديش الفه؟ على اي سرعة الفه؟ ايش اللي بحدد؟ حسب ال power. حسب ال power. حسب الفولت اللي انا بدي اياه. لا، ال slip قديش هون بهاي ال machine؟ Zero. Zero. ال slip دائما zero بده يكون، بده يكون ال rotating magnetic flux بده يلف على نفس السرعة اللي بلف عليها ال rotor، لانه هي اصلا هو ال rotor هو نفسه permanent magnet. مضبوط؟ بس ايش اللي بحدد السرعة اللي بده يلف عليها؟ ليش بده يلف على سرعة معينة؟ عشان يكون يلف يطلع magnetic flux نفس ال magnetic flux تاع ال induction. الفولت يضل ثابت. ايش هو اللي يضل ثابت؟ مش الفولت. Speed. Speed. طيب speed شو بتحدد ال speed؟ Speed اللي رح الف عليه، رح الف على speed معينة. عشان ال frequency. مش هذا بدنا نروح على البيوت، ايش اللي بحدد ال frequency تبعت ال voltage اللي طالع من هون؟ شو هو؟ مين اللي بيحدد ال frequency اللي طالع من هون؟ ايش في شيء هون ممكن يحدد ال frequency؟ السرعة. بس السرعة، اذا انا بدي الف على سرعة، طيب كيف بدي اعرف هاي السرعة؟ كيف بدي اعرف السرعة هاي؟ يعني دكتور هي الزاوية تبعت شو اسمه؟ ال machine هي اللي بتحدد ال frequency تبعها. اي زاوية؟ ايش الزاوية؟ الزاوية تبعت يعني الحركة تبعت هلا هذا بده يبدا يتحرك بسرعة معينة. كل ما زدته زدت سرعته من هون، شو راح يصير بال frequency اللي طالعه من هون؟ قد قديش ال frequency اللي بتوصلنا احنا في البيوت؟ 50 هرتز. كيف بدي احقق 50 هرتز؟ قديش هذا لازم الفه حتى يطلع عندي من هون 50 هرتز؟ تمام. اذا ايش المعادلة؟ ايش المعادلة؟ ايش كانت المعادلة عندي بال N sync؟ 120 ايش؟ على VF على V. ال poles هذول وين؟ اي poles كانوا؟ وين ال poles هذول كانوا؟ اللي هي النقطة. لا مش هذول ال poles، هذا rotating magnetic flux. وين ال poles هذول موجودين؟ بس نحن نحطهم عشان stator. stator. تمام. ال poles هذول موجودين بال stator. مش احنا كنا نقول المحرك في حاله ال induction motor شو كنا نقول؟ كنا نقول هذا له P 2 poles per phase او 4 poles per phase. ايش معنى هذول؟ وين بيكونوا هذول موجودين؟ هذول stator winding، ال winding stator هو اللي بيحدد هذول. اذا هون F P 120، انا ايش اللي بدي اياه يطلع من هون؟ F. اذا شو بيحدد لي هذا؟ السرعة. هاي السرعة لازم الف الترباين عليها. فمثلا خلينا ناخذ على سبيل المثال، خلينا نفترض انه عندي 2 poles per phase. طبعا انا عارف انه هذا 3 phase machine، 2 poles per phase، يعني ال R له 2 poles وال S له 2 poles وال T له 2 poles. وعندي وبدي F بدي اياها تكون 50 هرتز. اذا N شو بيساوي اللي بدي الف عليه؟ بده يصير 120 50 في 50 على 2 على 2 على 2، مش هيك؟ مضبوط؟ في ال pole 2 poles، هذا مش pairs of poles، poles. 120 في 50 على 2 شو راح يعطيني؟ 3000. مضبوط؟ 3000 RPM. اذا ايش لازم اعمل الان؟ سرعة. هذا لازم الفه على سرعة 3000 RPM. اذا لفيت هذا على سرعة 3000 RPM ايش راح يتولد عندي هون؟ voltage. وال voltage ال frequency تبعته ايش راح تكون؟ وايش شكل ال wave form اللي راح تطلع هون؟ شو هي؟ sinusoid. فراح يطلع عندي هون من الثلاث terminals هذول الثلاثة الموجودين هون راح يطلع عندي 3 phase sinusoidal. ال voltage تبعه طبعا تعتمد على اشياء كثيرة، بس ال frequency تبعتهم محددة بهاي القيمة. اذا لفيت هاي على 3000 RPM، فاذا مسكت هذا ولفيته على 3000 RPM راح يطلع عندي هون voltage ال frequency تبعته بتساوي 50 هرتز. طيب شو راح يصير هلا لما يبدا هذا مولد راح يبدا يوزع ال voltage والكهرباء على المستهلكين المختلفين. نفترض هلا زادت سدة الاستهلاك، زاد الاستهلاك، صار الناس يستهلكوا اكثر، ايش راح يصير بال current اللي بنسحبه من هون؟ واذا زاد ال current شو راح يعمل على هذا ال load؟ راح يزيد ال torque المعاكس، مش هيك؟ مش تتذكروا احنا حكينا مرة انه في داخل كل موتور ايش فيه؟ generator. بس اشغل المحرك بتولد عندي generator. ونفس الشيء عندي في داخل كل generator ايش فيه؟ في موتور. كيف بصير هذا الموتور؟ شوفوا شو بصير. بس ابدا انا اولد من هون بيجهز عندي voltage، لسه لحد هلا ما صار شيء. بس يبدوا هذول يسحبوا current، شو بصير؟ لما يبدوا يسحبوا current من هون بتولد عندي torque. ال torque هذا معاكس لل torque اللي انا اثرت فيه على ال system، مضبوط؟ هذا ال torque راح يقاوم ال torque الاصلي اللي انا اثر عليه، فالترباين ايش راح يحس؟ الترباين اللي عم بحرك راح يحس في torque بقاومه، هذا ال torque اللي بقاومه بزيد كل ما زاد ايش؟ كل ما زاد ال current اللي بيسحبوه هذول المستهلكين. شوفوا هلا ايش بصير؟ بديت ازود هذول المستهلكين، زاد سحبهم للتيار، شو بزيد لما يزيد سحبهم للتيار؟ بزيد ال torque المعاكس، ال torque المعاكس ايش راح يسوي بسرعة القليلها؟ ايش راح ينزل عندي؟ اذا ايش لازم اعمل؟ زيد السرعة. بدي ازيد ال torque اللي جاي من الترباين، يعني هذا الترباين بده يكون في عليه زي control system، closed loop control system، ايش يراقب؟ يراقب ال frequency. ولذلك احد الاشياء المهمة لما الشبكة يبدا يصير في ضغط على الشبكة، شو بده يصير بال frequency؟ بدها تنزل 49.5، 49.3، 49 هرتز، معناها في مشكلة بال system. ال turbine هذا شو المفروض يعمل؟ closed loop system، او اذا كان manual operator بده يزيد ال inflow تبع الفيول او ال steam حسب ايش هو، وبعدين بصحح ال torque بحيث انه يرجع ال frequency هاي مرة ثانية ل 50 هرتز. نفس الشيء العكس، لو كان خف عندي ال load كثير خلال فترة من النهار راح يخف ال current اللي بيسحبوه المستهلكين، راح يخف ال back torque المعاكس، ايش راح يصير بالسرعة؟ راح تزيد شوي 51، 50.5. ايش المفروض يعمل ال closed loop system اللي بيتحكم بالترباين؟ المفروض يخفف شوي، يخفف شوي الفيول او ال torque بحيث انها تنزل السرعة وترجع مرة ثانية ل 50 هرتز. اذا اللي بحدد هذا هون لازم يضل في عندي closed loop system يتحكم بهاي بحيث انه ينظم ال frequency تضلها ثابتة على 50 هرتز عشان تضلها ال frequency اللي رايحة لل supply تشتغل على 50 هرتز. ماشي واضح لهذا؟ اذا هذا المبدا العام الاساسي. طيب هون في عندي مشكلة، كيف بدي اوصل هذا ال current لل rotor؟ ايش المشكلة توصيل ال current لل rotor في الحالة هاي؟ ال rotor ايش بيعمل طول الوقت؟ بلف. طب كيف بدي اشبك سلك فيه؟ ما هو بعد ما يلف لفتين ثلاثة شو بصير بالسلك هذا؟ ايش لازم اعمل؟ فزي الفحمات شو سميناهم؟ هناك brushes، هون اسمهم slip rings. فهذا ال rotor بده يكون طالع من ال rotor من هون shaft، وال shaft هذا بيكون فيه عليه زي ال rings. او بالحالة هاي ما بدناش غير ثنتين لانه DC انا بدخل هون. هون ايش بدخل على ال rotor؟ DC. بس DC، لانه ايش انا بدي؟ بس بدي magnetic flux، فبدخل هون على ال rotor بس بدخل DC plus و minus. ايش وظيفة ال slip rings هذول؟ من كلمة اسمهم slip انهم بيسحبوا، يعني في عندي حلقة وفي عندي contact، هذا ال contact ثابت وهذا بلف، فبكون بثبت هذول من هون من برا، بعطيني ال DC source اللي موجود هون، وهذا هو عم بلف، في عندي هون connection مستمرة plus و minus. ولاحظوا هذا ما بينعكس ال current، هذا بضل اتجاهه ثابت، مضبوط؟ ضل ثابت هيك وبصير يلف على السرعة اللي بيحددها ال mechanical system اللي جاي من برا، اذا كان steam turbine. ايش في اشياء ثانية كمان؟ انتم جماعة الميكانيك بتعرفوا ايش ممكن يكون عندي prime mover اصلي. turbine، gas turbine، بكون مثلا بزوده بالغاز الطبيعي، بالغاز الطبيعي هذا بصير يتحرك يلف، والحركة هاي تلف تعطيني هون، ممكن يكون مصدر مائي مش هيك؟ ممكن يكون عندي مثلا سد او عندي مكان عمال بعطيني فرق هاي، او الرياح مثلا اذا كان عندي رياح، هذا هذه كلها بتعطيني prime movers، هاي كل prime movers هي مصدر للطاقة بتعطيني هاي الحركة او الدوران الموجود. اغلب غاز هو حاليا. Gas turbines انا بتوقع غالبا هذا مش هيك كانهم gas turbines. في اظن اشياء تشتغل على الفحم، فحم الحجر. ماشي، اذا هذول ال slip rings. في عندي طريقه ثانية، ممكن انا اجيب ال battery source مصدر بطارية واثبته على هذا ال rotor وهو يلف معه، بحل لي اي مشكلة بهاي الطريقة؟ مشكلة ال rings، مشكلة ال rings ما بحتاج ال rings، بس طبعا بدي اضل متابع مشكلة هاي البطارية واتاكد انه البطارية هاي ما نزلت ال voltage تبعها بدها صيانة وبدي اوصلها. او الحل الثالث شو ممكن اعمل؟ بدال هدول permanent magnet. تمام، احسن. اذا permanent magnet، اذا ممكن هذا استعمله. هلا انا ما بعرف التكنولوجيا اللي موجودة حاليا، هل في permanent magnets في اماكن التوليد ولا كله electromagnets؟ لانه ال permanent magnets القوية ما بدات تظهر غير من فترات قريبه، من 20 سنة، اخر 20 سنة، 10 سنين بدوا يظهروا ال permanent magnets القوية. اذا هاي هي الفكرة الاساسية تبعت ال synchronous generator. Synchronous generator عمالي هون بجيب magnetic flux، طبعا هذا بس 1 2 poles بس، ما لهمش علاقة بال poles هذول، هذول ال poles عاملين بيحكوا poles per phase لل stator، وال stator عندي windings نفس ال winding تبعت ال induction motor.